السلام عليكم. في هذا الفيديو هادي غادي نشوفوا الثمن ديال داسيا سانديرو جديده اللي بدا التسويق ديالها في المغرب. بالنسبه لداسيا سانديرو كتجي في جوج ديال الاشكال. الشكل الاول كيتسمى ستريت واي، والشكل الثاني كيتسمى ستيب واي. نبداو بالشكل الاول اللي هو ستريت واي. بالنسبه لهذا الشكل هذا كيجي في ثلاثه ديال لي فينيسيون. لا فينيسيون الاولى هي لا فينيسيون الرخيصه. هاد لا فينيسيون هادي كتسمى ستريت واي اسونسيال. المحرك ديالها اسونس، ومعدل الاستهلاك هو 5.5 لتر في كل 100 كيلومتر. السيارة فيها 7 ديال الخيل، والضريبة ديالها هي 350 درهم في العام. بالنسبة للبوطا فيتيس راها مانويال فيها 5 ديال لي فيتيس. وبالنسبة للتجهيزات كما قلنا هذه هي لا فينيسيون الخاوية، ما فيهاش تجهيزات بزاف. بالنسبة للثمن ديالها، الثمن ديالها هو 110,900 درهم، يعني 11 مليون هو الثمن ديال هاد السيارة هادي. بالنسبة لا فينيسيون الثانية هي لا فينيسيون خاوية حتى هي ما فيهاش تجهيزات بزاف. بالنسبة لهاد لا فينيسيون هادي كتسمى ستريت واي اسونسيال حتى هي. بالنسبة للمحرك ديالها مازوت دي سي اي، القوة ديالو هي 95 حصان. وبالنسبة لمعدل الاستهلاك 4.1 لتر لكل 100 كيلومتر. السيارة فيها 6 ديال الخيل، والضريبة هي 700 درهم في العام. وبالنسبة للبوطا فيتيس راها مانويال فيها 5 ديال لي فيتيس. وبالنسبة للتجهيزات كما قلنا هادي هي لا فينيسيون الخاوية ما فيهاش تجهيزات بزاف. والثمن ديالها هو 127,900 درهم، يعني 12 مليون و160 ألف ريال هو الثمن ديال هاد السيارة هادي. بالنسبة لا فينيسيون الثالثة هي لا فينيسيون اللي فيها تجهيزات، فيها واحد العدد كبير ديال التجهيزات. بالنسبة لهاد لا فينيسيون هادي كتسمى ستريت واي كونفور. بالنسبة للمحرك ديالها مازوت حتى هو دي سي اي فيه 95 حصان. بالنسبة لمعدل الاستهلاك هو 4.1 لتر كل 100 كيلومتر. السيارة فيها 6 ديال الخيل، الضريبة هي 700 درهم في العام. البوطا فيتيس مانويال فيها 5 ديال لي فيتيس. بالنسبة للتجهيزات الحديثة هاد لا فينيسيون هادي فيها واحد العدد كبير من التجهيزات، والثمن ديالها هو 138,900 درهم، يعني 13 مليون و180 ألف ريال هو الثمن ديال هاد السيارة هادي. بالنسبة للناس اللي كيفكروا ياخدو هاد الشكل هذا اللي هو ستريت واي بقرض ولا بالسلف، فكاين السلف وكما كتشوفوا هنا في الاشهار ستريت واي كتبدا ولا السلف كيبدا ابتداء من 890 درهم في الشهر. وفقط كتذكير بالنسبه للاستفاده من هذا العرض هذا راه فيه مصاريف الملف اللي هي 3000 درهم. وكما قلنا القرض ابتداء من 890 درهم في الشهر. هذا فيما يخص الشكل الاول اللي هو ستريت واي. دابا غادي ندوزو للشكل الثاني اللي هو ستيب واي. بالنسبه للستيب واي غنلقاو فيه جوج ديال لي فينيسيون. لا فينيسيون الاولى هي لا فينيسيون اللي ما فيهاش تجهيزات بزاف، نقدروا نعتبروها نص عامره. بالنسبه لهاد لا فينيسيون هذه كتسمى ستيب واي اسونسيال. المحرك ديالها مازوت دي سي اي، القوه ديالو هي 102 ديال الاحصنه. بالنسبه للقوه راه زايد على المحرك اللي كاين في ستريت واي. بالنسبه لهذا المحرك هذا القوه ديالو 102، المحرك الاخر كانت القوه ديالو 95 حصان. بالنسبه لمعدل الاستهلاك 4.2 لتر لكل 100 كيلومتر. السياره فيها 6 ديال الخيل، الضريبه هي 700 درهم. والبوطا فيتيس حتى هي مانويال فيها 5 ديال لي فيتيس. وبالنسبه للتجهيزات الحديثه كما قلنا هاد لا فينيسيون هادي راها نصف مجهزه فيها نص ديال التجهيزات. بالنسبه للثمن، الثمن هو 139,900 درهم، يعني تقريبا 14 مليون هو الثمن ديال هاد السياره هادي. بالنسبه لا فينيسيون الثانيه هي لا فينيسيون العامره اللي فيها التجهيزات كاملين. بالنسبه لهاد لا فينيسيون هادي كتسمى تيب واي كونفور. المحرك ديالها ديزل مازوت دي سي اي، القوه ديالو 102 ديال الاحصنه. معدل الاستهلاك 4.2. السياره فيها 6 ديال الخيل، والضريبه هي 700 درهم في العام. وبالنسبه للبوطا فيتيس راها مانويال فيها 5 ديال لي فيتيس. بالنسبه للتجهيزات الحديثه هاد لا فينيسيون هادي فيها التجهيزات كاملين، هي توت اوبسيون. والثمن ديالها هو 150,900 درهم، يعني الثمن ديالها هو 15 مليون واحد ألف درهم.
بالنسبة للناس اللي كيفكروا ياخدوا هاد الشكل هذا اللي هو ستيب واي بتلف ولا بقرض، راه كاين قرض، وكما كتشوفوا هنا في الإشهار ستيب واي ابتداء من 990 درهم في الشهر. الأقساط الشهرية كتبدا من 990 درهم في الشهر. وكما قلت بالنسبة للشروط اللي دايرين هنايا في العرض، راه دايرين أنه كاين مصاريف الملف اللي المبلغ ديالها هو 3000 درهم. بالنسبة لهاد السيارة هادي اللي هي سانديرو جديدة، فكتجيب واحد المجموعة من النقاط الإيجابية. أول نقطة إيجابية في هاد السيارة هادي هي الثمن، حيث إلا قارنا الثمن ديال داسيا سانديرو مع المنافسة ديالها، مثلا غونو كليو، فالثمن ديالها هو 164 ألف، يعني 16 مليون ونص. وبالنسبة للكورسا الثمن ديالها تقريبا 16 مليون. بالنسبة لبيجو 208 الثمن ديالها هو تقريبا واحد 14 مليون ونص تقريبا. حين إلا خدينا داسيا سانديرو جديدة، غنلقاو أن الثمن ديالها، هنا كنهضر على داسيا سانديرو مازوت، أرخص فينيسيون في المازوت هي ستريت واي إيسونسيال، الثمن ديالها هو 127 ألف وتسعمية درهم، يعني تقريبا واحد 12 مليون و160 ألف ريال. كما كتشوفوا هنايا بالنسبة للمنافسات ديالها، فداسيا سانديرو جديدة هي أرخص سيارة بالمقارنة مع المنافسات ديالها فيما يخص من طبيعة الحال هاد الفئة هادي ديال لي سيتادين. هذه النقطة الإيجابية الأولى اللي هي الثمن. النقطة الإيجابية الثانية هي المحرك دي سي إي. بالنسبة للمحركات دي سي إي راه كتستعملوا عند غونو، عند داسيا، وهي واحد المحركات المعروفة أنها صحيحة عملية، ولي بان ديالها كيكونوا قلال، وحتى بالنسبة للغيباراسيون ولا الإصلاح ديالهم راه يمكن نصلحوهم بسهولة لأن البياس ديالهم موجودة. بالنسبة للنقطة الثالثة كذلك الإيجابية في هذه السيارة هذه هي أنها صناعة وطنية، كتصنع في المغرب بواحد النسبة كبيرة اللي كتفوت 60%. هادشي هذا شنو كيعني؟ يعني من حيث الصيانة والإصلاح، وهذه هي النقطة الرابعة، البياس ديال هاد السيارة هادي غادي نلقاوه بواحد الشكل كبير في المغرب، لأنه كيتصنع هنايا محليا. تقريبا أكثر من 60% من المكونات ديال السيارة راه كتصنع غير في المغرب، يعني راه غادي نلقاوها في المغرب وبواحد الثمن مناسب. وغندوزو هنا للنقطة الرابعة كذلك الإيجابية في هاد السيارة هادي، هي التجهيزات الجديدة، بحيث أن هاد السيارة هادي كتجيب واحد المجموعة من التجهيزات جديدة اللي ما ولفناهاش عند داسيا. وإلا خدينا لا فينيسيون الرخيصة، غادي نلقاو فيها واحد المجموعة من التجهيزات، مثلا محدد ومثبت السرعة، ريغولاتور ليميتور دو فيتاس، غنلقاو فيها l'ABS أنظمة الأمان والثبات، غنلقاو فيها كليماتيزاسيون مانويل، غنلقاو فيها ايدو ديماراج اون كوت اللي كيعاون في الديماراج في الطلعة، غنلقاو فيها البلوتوث إلى آخره. كتجيب واحد المجموعة من التجهيزات، وهذه نقطة إيجابية بالنسبة لهاد السيارات. بالنسبة للنقاط اللي يمكن نعتبروها سلبية، أول نقطة هي لي زيغباغ، حيت أن لي فينيسيون الرخاص غادي نلقاو فيهم غير جوج ديال لي زيغباغ، ليغباغ ديال السائق والراكب. إلا بغينا 4 ديال لي زيغباغ فهنا كيخصنا ندوزو لي فينيسيون الغاليين، هما اللي غنلقاو فيهم 4 ديال لي زيغباغ. النقطة الثانية هي ليكرون تاكتيل، اللي حتى هي ما كنلقاوهاش في أغلبية ديال لي فينيسيون. بالنسبة ليكرون تاكتيل كتجي غير في لي فينيسيون الغاليين. وبالنسبة اللي باغي يزيد هاد ليكرون تاكتيل هادي في لي فينيسيون الرخاص، خصو يخلص عليها 4000 درهم، 80,000 ريال باش تزيد ليكرون تاكتيل. وهذه كذلك نقطة سلبية، بحيث أن هاد ليكرون ممكن نديروها في جميع لي فينيسيون وغادي تكون حاجة مزيانة. بالنسبة للنقطة السلبية الثالثة هي لونتي باتيناج ولا مضاد الانزلاق. وبالنسبة لهاد السيستم هذا كيتدخل في حالة ما كيكون الثلج مثلا، ولا في ملي كتكون الشتا ولا الأمطار. هاد لونتي باتيناج ولا مضاد الانزلاق كيعاون في الثبات ديال السيارة. بالنسبة لهاد السيستم هذا ما غادي نلقاوش في داسيا سانديرو جديدة، في حين غادي نلقاوه في المنافسات ديالها بحال مثلا كليو بحال اوبل. غادي نلقاو عندهم هاد السيستم هذا اللي ما كاينش في داسيا سانديرو جديدة. تقريبا هذه هي النقاط اللي يمكن نعتبروها سلبية بالنسبة لهاد السيارة هذه. وبالنسبة لهاد السيارة هذه اللي هي داسيا سانديرو، فقريبا إن شاء الله في القناة غادي تكون واحد لا فيديو اللي غادي نتطرقوا فيها بشكل مفصل لجميع التجهيزات اللي كيكونوا في كل فينيسيون من لي فينيسيون اللي شفنا. غادي نشوفوا التجهيزات ديالها. وبالنسبة الأثمنة والعروض اللي شفناها، فهي أثمنة والعروض ديال التاريخ الحالي. راه ممكن هاد الأثمنة هذه تغير مستقبلا. وكنقطة أخرى بالنسبة لهاد الأثمنة اللي شفناها، فهي ثمن العرض. الثمن اللي شفناه راه ما كيدخلش فيه واجبات التسجيل ولي ماتريكولاسيون، راه ما داخلش في الثمن. بالنسبة لي ماتريكولاسيون راه كتحتاج واحد المبلغ إضافي اللي هو 7454 درهم.
هذا من جهة. من جهة أخرى بالنسبة للصباغة ميطاليزي، خدينا السيارة في صباغة ميطاليزي، خصنا نخلصوا عليها كذلك واحد المبلغ اللي هو 3000 درهم. يعني المبلغ اللي غادي يتزاد ما بين واجبات التسجيل والصباغة ميطاليزي هو 10454 درهم. يعني تقريبا واحد مليون وخمسمية درهم غتزاد غير في ليماتريكولاسيون او الصباغة ميطاليزي. وبالنسبة للفيديو الإخوان، إلا عجبتكم ما تنسوش ديروا ليها لايك، وما تنسوش كذلك تشتركوا في القناة باش يوصلكم جديد العروض والتخفيضات الخاصة بشركة السيارات. والسلام.